السلام عليكم الإخوة الأخوات، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي كيهم العلاقة المغربية الإسبانية. كما شاهدتوا معنا الهبوط ديال وزير الخارجية خوسي مانويل الفاريز للمغرب، يعني كيأكد أن العلاقة المغربية الإسبانية في تحسن، وكيأكد أن الشراكة المغربية ولا السياسة المغربية الإسبانية ولا يعني ماشية في تحسن في عهد رئيس الحكومة بيدرو سانشيز. وزير خارجية إسبانيا في المغرب بأجندة تستهدف تعزيز الشراكة. يقوم وزير الخارجية الإسباني خوسي مانويل الفاريز للزيارة إلى المغرب لبحث علاقة تعاون ثنائي والرفع من مستوى الشراكة خصوصا على المستوى التجاري، يعني التجارة هي الأولانية. ويرافق الفاريز وفد من رجال الأعمال الإسبان، ما يعكس الطابع الاقتصادي الذي تحمله الزيارة. وقال وزير الخارجية الإسباني في تصريح صحفي الأربعاء إن الشراكة بين البلدين تتجسد قبل كل شيء في الثقة التي نضعها في بعضنا البعض كشريكين استراتيجيين تربطهما علاقات سياسية رفيعة المستوى وروابط إنسانية يتم نسجها أكثر فأكثر، معتبر أن هذه الركائز جعلت من العلاقات القائمة بين المغرب وإسبانيا واحدة من أكثر العلاقات غنى وكثافة التي يمكن أن توجد في العالم. وأوضح الفاريز أن المغرب يشكل الأولوية الأولى للسياسة الخارجية الإسبانية، وتربطنا به بالفعل شراكة متميزة، شراكة مربحة لكل الجانبين، مضيفا أن جميع التدابير التي اتخذناها معا تعود بالنفع على البلدين. وأكد محمد طيار الخبير في الدراسات الأمنية والاستراتيجية في تصريحات للعرب أن لقاءات الفاريز مع المسؤولين المغاربة ستكون لها نتائج مهمة، منها قيام إسبانيا بتوسيع شراكتها الاستراتيجية مع المغرب بعدما ترسخت قناعة لدى حزب بيدرو سانشيز بأن مستقبل إسبانيا أصبح مرتبطا بالمغرب وإفريقيا أكثر مما سبق. يعني التجارة ولا أي حاجة ديال إسبانيا أصبح مرتبط بالدولة المغربية وإفريقيا، وأن عقدة الصحراء المغربية يجب تجاوزها بشكل نهائي من أجل بناء شراكة استراتيجية كاملة مع المملكة. ويتضمن جدول أعمال الفاريز حسب الخارجية الإسبانية لقاءات رفيعة المستوى، أبرزها اللقاء الثنائي المغلق الذي سيعقده مع نظيره ناصر بوريطة بحضور وفد البلدين. تليه ندوة صحفية مشتركة للوزيرين ولقاء مجموعة من ذوي الأصول الإسبانية المحليين لجمع آرائهم حول العلاقات الثقافية بين البلدين. وسيدشن الفاريز نموذج المركز التربوي المستقبلي، وستتاح له فرصة اللقاء بالأساتذة والطلبة. وبعد ظهر الخميس سيكون الفاريز اجتماع مع الجهات الفاعلة في التعاون الإسباني في المغرب. وتحدثت تقارير إسبانيا عن أن الفاريز يذهب إلى الرباط محملا بمجموعة من الملفات، من بينها ملف إتمام المغرب ترسيم الحدود البحرية بما يشمل الأقاليم الجنوبية، والرفع من مستوى الشراكة الاقتصادية خصوصا على المستوى التجاري، وإحداث مكتبين للجمارك التجارية في المعبرين الحدوديين لسبتة ومليلية، وهو ما يفسر مشاركة وفد من رجال الأعمال الإسبان في هذه الرحلة التي سيكون لها انعكاس اقتصادي على المصالح المشتركة. وورد في الإعلان المشترك بين المغرب وإسبانيا أن البلدين يلتزمان بالاستئناف الكامل للحركة العادية
للأفراد والبضائع بشكل منظم، بما فيها الترتيبات المناسبة للمراقبة الجمركية والأشخاص على المستوى البري والبحري، وهو ما تعتبر مدريد أنه يشمل سبتة ومليلية. وأكد الباريس أن التعاون بين الرباط ومدريد في مكافحة مافيات الاتجار بالبشر بشكل نموذجيا يتحدى بالنسبة إلى البلدان الأخرى، مبرزا أن جزر الكناري ستكون دائما ضمن جدول الأعمال واللقاءات الثنائية المشتركة بين المغرب وإسبانيا، حيث تعاني الجزر من موجة كبيرة للهجرة غير النظامية القادمة من هذين البلدين، في الوقت الذي تراجع منسوبها بشكل كبير من سواحل الصحراء المغربية نتيجة التحكم الصارم للسلطات المغربية في مواقع انطلاق القوارب. وأكد الطيار أن جدول أعمال الباريس يعكس برغماتية الحكومة الحالية، وأن التعاون وعلاقة الصداقة الوطيدة بين الرباط ومدريد سيسيران نقط الاختلاف على أساس قانون البحار، بما يضمن تنزيل بنود خارطة الطريق التي اتفق عليها الطرفان قبل سنتين، ومنع تحول مسألة ترسيم الحدود تحول مسألة ترسيم الحدود البحرية إلى عائق أمام المصلحة المشتركة وتعزيز العلاقات بين البلدين. وفي المجال الاقتصادي بلغ حجم المبادلات التجارية بين البلدين 20 مليار يورو، حيث ذكر الطيار أن إسبانيا تعد الزبون والمورد الأول للمغرب، في حين تعتبر المملكة الشريك التجاري الثالث لإسبانيا خارج الاتحاد الأوروبي، ولا تتجاوزها سوى الولايات المتحدة والمملكة المتحدة. أما الجانب الآخر من التعاون المغربي الإسباني فيتعلق بحسب الباريس بالمجال الأمني والقضائي لمكافحة المافيات الناشطة في الاتجار بالبشر والإرهاب، معتبرا أن هذا التعاون يشكل نموذجا يحتذي بالنسبة إلى البلدان الأخرى، وهو ما عززته أيضا خارطة الطريق الجديدة. وتشهد العلاقة بين المغرب وإسبانيا زخما متصاعدا بعد اللقاء الذي جرى بالرباط يوم 7 أبريل 2022 بين العاهل المغربي الملك محمد السادس ورئيس الحكومة الإسبانية بيدرو سانشيز، حيث وصف وزير الشؤون الخارجية الإسباني حصيلة خارطة الطريق بين المغرب وإسبانيا المعتمدة في أبريل 2022 بالإيجابية للغاية. وشدد هشام معترض الخبير في العلاقات الدولية في تصريحاته للعرب أن الملفات الحاضرة على طاولة المباحثات بين الباريس والمسؤولين المغاربة تترجم مدى جدية الإدارة الإسبانية في الدفاع عن الرؤية الجديدة للبلدين فيما يخص تنزيل خارطة الطريق الاستثنائية التي اعتمدتها حكومة البلدين من أجل الرفع من مستوى التعاون والاستجابة للتحديات المشتركة من خلال مقاربة تشاركية مبنية على الانسجام السياسي والتكامل الاقتصادي. وكشفت مصادر دبلوماسية لصحيفة أوكودياريو عن تكليف سانشيز للجهاز الدبلوماسي في وزارة الخارجية بالإعداد للقيام بزيارة إلى المغرب في أسرع وقت، وقالت إن الباريس من المتوقع أن يناقش مع المسؤولين المغاربة وعلى رأسهم بوريطا تفاصيل إعداد لزيارة رئيس الحكومة الإسبانية إلى المملكة المغربية في الأسابيع أو الشهور المقبلة. وتجدر الإشارة إلى أن رئيس الحكومة الإسبانية أكد في الأيام القليلة الماضية على أهمية علاقات الصداقة التي تجمع بين بلاده والمملكة المغربية خلال محادثة هاتفية
جمعته برئيس الحكومة المغربية عزيز أخنوش، وفق ما كشف عنه في منشور على حسابه الرسمي في موقع إكس، معبرا لأخنوش عن رغبة إسبانيا في تعزيز جدول الأعمال الثنائي المتفق عليه واستكشاف الفرص الجديدة التي تتيحها هذه العلاقات المتجددة. كنتمنى منكم تكونوا شاهدتوا هذا الفيديو من البداية حتى النهاية، وتكونوا استفدتوا منه إن شاء الله الرحمن الرحيم. شكرا لجميع المتتبعين، وإلى فرصة قادمة إن شاء الله.